السلام عليكم المشاهدون، ومرحبا بكم في قناة الشعب نور الدين النجاري على اليوتيوب، ومرحبا بكم في قناة أسمع نور الدين النجاري على الواتساب، ومرحبا بكم. انايا تنعاود هاد الجرائم اللي تيوقعوا وصافي عندنا في هاد البلاد هذا. انا عندكم واحد الجريمة وقعت 2015. هذه واحد البنت كانت تتخدم في واحد المعمل شركة، وهي عندها ديك قول ديك 17 عام 16 عام، مازال خاصها تخدم ديك المعمل. واحد الدري يعني هو عنده سوابق، الدري معروف من ديك الزنقة الشفاره وداكشي، تيشوفها تيمشي عندها. بقات قال لها انايا بغيتك وبغي نتزوج بك وانت هي مرتي وكذا. البنت قالت له مازال صغيرة ما بغاتش، مشات ولات عاوتاني مرة اخرى حتى من صحاباتها كانوا تيخرجوا معاها من الشركة، كانوا تيهربوا عليها يعني تيخافوا منه. ديك البنت عندها واحد خوها، ديك خوها مسكين ما عنده صحة وضعيف، ما عنده صحة وكذا، هو واحد مجرم كذا، وهو ديك السيد فايت مجوج ومطلق، وقال لها انايا واخا تزوجت وطلقت هذيك السيدة ما صلحت لي شي كذا وزوجتها، وانايا انت مراتي وعني نعيشك بخير وها فلوسي وكذا وانا خدام. تيغمى عليها. ديك البنت ما بغاتش، تتمشي ديك البنت تتقولها لخوها، تقول له واحد السيد تابعني. ديك خوها واحد النهار بقات هي غادية هو تابعها، تيشوفو هو مشى عندها وقف حداهم، قال له اخويا السلام عليكم اخويا، خويا هادي راه اختي وكذا وانت مالك معاها شنو؟ قال له شوف اخويا هادي راه اختي، هادي مرتي عتكون وحنا عايشها بخير، وها الفلوس تيبان عليهم زعما وداك الشيء راه زعما راجل، لا الفلوس وانا يعني باغي نتزوج بيها اللي بغاتو موجود، وانا شي انا ما تخدمليش، انا ما تخدمش، انا نجلسها في الدار. بقى تيغماق عليهم وتي هذاك الدري ما لقى ما يدير، زاد قال له صافي مشاو هما، قال له يلاه صح، مشاو هما، هي مشات للخدمة. ايوا هكاك بقى تيتعرض لها، ومشات قالتها لامها، امها عاوتاني قالت البنت مازال صغيرة، بقى ديما تيمشي عندها حالو معاه. امها تمشي تتقولها لواحد المراة، قالت لها شي واحد تيتعرض ليا لبنتي وما عندي ما ندير معاه. جات ديك المراة قالت لها مالكي، يلا تمشي معايا، يلا مشي déclarer بيه، يلا تمشي مع سيدك، تيمشي ولادك، تيدخلوا البنت امها وخوها تيمشيو ديكلاريو به. ديك يدخلوا قالوا لها السيد، واحد السيد تيتبع ليا بنتي، شكون هاد السيد؟ ها شكون ها شكون ها شكون؟ عيطولو جا هذاك المجرم معروف تا هو عند البوليس وتيعرفوه. كي دخل الكوميساريه بقى العياقه، لا الشاف هكذا، لا الشاف هكذا، المهم البنت ولا الولد ولا بقاو تيشوفوا فيه كيفاش هاد السيد هذا تيعرف هاد الناس كاملين، بقاو مخلوعين. السلام عليكم، ويسلم على هذا ويسلم على الشاف كي داير. قال له زيد السيد، قال له جلس، قال له مالك مع هاد البنت؟ قال له الشاف، قال له انا هاد السيدة باغيها وباغي نتزوج بيها وباغي الحلال وما يا الشريفة، دابا انا الشريفة باغينا معاكم المعقول وانت جاية déclarer بيا، وبقى السيد تيغلق عليهم وياك باغي نتزوج بها. البوليس ما لقاو ما يديروا، قالوا سيدي، قالوا السيد، قالوا له السيد والبنت مازال صغيرة. سيدي ماشي مشكل، انايا باغي نتزوج بيها وباغي، وهادي راها مرتي وكذا وكذا. البوليس قالوا له، قال لهم واش عطيوه، واش تعطيوها البنت هاتي مزال. قالوا ديك البوليس هما بقى بحال تيقولوا ديك زعما جوجوهم صافي، غا جوجوهم وكذا. السيد ما بقى ما قالوا لهم، جا هذيك جا البوليس قال لهم ديروا، خرجوا سيروا تفاهموا بعد هذيك. وديك الساعة تيخرجوا تيمشيو هما، يا تيمشيو هو موراهم تيتبعهم، تيبقاو الهضرة الشريفة انا باغيها وانا كذا وهادي، ويجبد في الفلوس هكا خويا، جبد الفلوس ويمشي يعطيها لخوها، سير شري سير شري هادي وهادي. مشاو نعمت عطاوه البنت تزوج بها. ايوا ولاو تاني كي كان الشرابات والصفاره والحبس، بقى ولا تيضربها ولا تيدير ما خلى ما دار فيها، زرق لها عينيها، هربت لعند امها ولا مشى لعندها جابهم انا وكذا ويرغب ولا ردها. وهو تيمشي تيضرب، تيشدوه ب3 شهور ديال الحبس، الشفار تيشدوه ب3 شهور ديال الحبس. تيمشي للحبس، تتولي البنت عاوتاني، تتولي البنت للخدمه، تتولي تخدم عليه وتصيفطو للحبس. هو عاوتاني في الحبس جالس، وشوفي جيبي لي الكارو، جيبي لي كذا، جيبي لي هادي، وهي مسكينه تخدم وتعطيه. جا تمك في الحبس عاوتاني ضرب شي واحد وتيزيدوه 3 شهور اخرى. ها هي المراة بنتها ولا امها ما قدهم لا براسهم ولا بهذاك اللي في الحبس. عاوتاني حتى النهار اللي خرج، نهار اللي خرج امو، هو امو ماتت، تيجي لديك الدار ديال فين كانت امو تيسكن فيها، تيزيد يكري منها واحد البيوت وتيبقى هو في واحد البيت، وبقى عاوتاني يضربها يتكرفس عليها. واحد النهار تيمشي تتجي امو تتهرب عند امها، تيمشي لعندهم امها قالت له تي تضرب لي بنتي كذا، هي شنو شنو. جا هو يضرب لها تمها، تمها ضربها وزرق لها عينيها. ابشا تيجي ولدها تيلقى امو مضروبة مع عينيها وكذا، شكون ضربك؟ شنو مرونة. تيمشي عنده للدار، مشى عنده للدار قال له السلام عليكم، قال له جيتي اجي اخويا كذا، اجي تشرب معايا، وحط الشرب، اجي تشرب معايا. قال له واخا. شرب، بقى تيشرب هما وياه. مشى ديك خوها يجيب، قال له سير جيب لي جيب الشراب هاك واجي. تيمشي ديك خوها تيمشي باش يجيب الشراب وتيجيب له واحد المادة باش غادي يطيح باش ما يلقاش من يزيد، واحد بحال شي حاجة باش غادي تزيد في الشراب يطيح. شنو هو بلا ما نقولوا شنو هو داكشي خلي المهم بلا ما نقولوا راه معروف، بلا ما نقولوا والو. تيجيبو السيد تيكبلو الشراب وتيدير له ديك الاخر طاح كاع وشرب. تيمشي لي خوها تيجيب واحد السلك، ديك السلك ديال السطح اللي تنشربو به، جا يجيبو تيلويه وتخلى تطيح، وتيشدو تيكتفلو رجليه مزيان وتيكتفلو يديه مزيان وتيجلس يقول له انت تضرب لي امي. هو تيدير له سكران، يقول له مالك وشنو غتكون انت كاع وشنو غدير انت؟ هو يقول له انت اللي انت تضرب لي امي، انت انا غادي نوريك. هو يقول له مالك، وتيشدو شدو من راسو تيشدو تيذبحو. صفاها هذيك الرقيبه خو البنت اللي مسكين مسالي خو ذبحو. تيمشي للدار بالدام والشنوي، تيمشي للدار عند امو. فين كنتي؟ ايوا كنت عند هذاك، الله اكبر عليها. ايوا كنت عند وين هو الصافية الوالدة شي هذاك ما عمركم تعاودوا تشوفوه وما عمر يعاود يضربكم. صافي من اليوم اشنو درتي؟ ذبحتو، ذبحتيه صافي يا الوليد انا ذبحتو ساليت ما عمرو يعاود تشوفه. تتجي مو وختو تيمشيو للدار ديالو. ديالو، تيلقاو السيد مذبوح. قال العادة وهي من العادة وهي من تيمشي تيشدوه. هاجي شكون دعيت، جاو البوليس، شكون قتلو؟ ولدي. جات امو قالت له ولدي يا سيدي، ولدي هو اللي ذبحو. مشاو شادو ولدها داوه. شحال تيحكمو ليه؟ بالمؤبد. ايوا تا هو حقر لامو الصراحة، ضرب لامو. ايوا شو لازم واللي مبلي بالكار ولا مبلي بالشراب ولا مبلي بالحشيش ولا بالقرقوب وكذا، واش هذا راه ما صالحش الزواج. شي هذا اللي مبلي راه ما صالحش الزواج، خصوصا في هذا الزمان هذا، في هذا الوقت ما صالحش للزواج. دي واحد البنات، دي واحد مبلي بسيطة تيتعصب وينوض يفدي فيك الفقصة، كيديني معاه في رمضان. جيبي لي الكارو هو الاول، غتحطي لي العصير، جيبي لي الحشيش هو الاول، غتحط لي الحريره، جيب لي. ما تزوجوش بالراجل اللي مبلي، وهي عجبه. الشراب الحشيش كذا تعرفوا باش يشريوه ولا شي حاجة اخرى، ما يقول لك ما كاين، ما عنديش، كلشي غالي.